بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك يا حي لا إله إلا أنت يا رحيم يا رحمن يا من هو كل يوم هو في شأن، يا من لا يشغله شأن عن شأن، يا سابغ النعم يا طهور يا شكور، يا دافع النقم يا عفو يا غفور، يا بارئ النسم يا نور النور، يا جامع الأمم يا مدبر الأمور، يا شافي السقم يا لطيف يا خبير، والأبرص بإذن الله وبالأسماء التي يدعو بها جبرائيل وإسرافيل وميكائيل وعزرائيل وحملة العرش والكروبيون، يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي، يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل، وبالاسم الذي ضرب به موسى بعصاه البحر فانفلق فكان كالطود العظيم، وبالاسم الذي كان عيسى ابن مريم يحيى به الموتى ويبرئ به الأكمه، يا من علا فقهر يا أجود الأجودين، يا من ملك فقدر يا أكرم الأكرمين، يا من بطن فخبر يا أسمع السامعين، يا من عبد فشكر يا أبصر الناظرين. اللهم صل على محمد وآله وارزقني صحة في عبادة وفراغا في زهادة وعلما في استعمال ووراعا في إجمال، وحقق في رجاء رحمتك أملي وسهل إلى بلوغ رضاك سبلي، وحسن في جميع أحوالي عملي. صدق الله العظيم. اللهم إني أسألك باسمك يا حي لا إله إلا أنت يا رحيم يا رحمن يا من هو كل يوم هو في شأن، يا من لا يشغله شأن عن شأن، يا سابغ النعم يا طهور يا شكور، يا دافع النقم يا عفو يا غفور، يا بارئ النسم يا نور النور، يا جامع الأمم يا مدبر الأمور،
يا شافي السقم يا لطيف يا خبير والأبرص بإذن الله وبالأسماء التي يدعو بها جبرائيل وإسرافيل وميكائيل وعزرائيل وحملة العرش والكروبيون يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل وبالاسم الذي ضرب به موسى بعصاه البحر فانفلق فكان كالطود العظيم وبالاسم الذي كان عيسى ابن مريم يحيى به الموتى ويبرئ به الأكمه يا من علا فقهر يا أجود الأجودين يا من ملك فقدر يا أكرم الأكرمين يا من بطن فخبر يا أسمع السامعين يا من عبد فشكر يا أبصر الناظرين اللهم صل على محمد وآله وارزقني صحة في عبادة وفراغا في زهادة وعلما في استعمال ووراعا في إجمال وحقق في رجاء رحمتك أملي وسهل إلى بلوغ رضاك سبلي وحسن في جميع أحوالي عملي صدق الله العظيم. اللهم إني أسألك باسمك يا حي لا إله إلا أنت يا رحيم يا رحمن يا من هو كل يوم هو في شأن يا من لا يشغله شأن عن شأن يا سابغ النعم يا طهور يا شكور يا دافع النقم يا عفو يا غفور يا بارئ النسم يا نور النور يا جامع الأمم يا مدبر الأمور يا شافي السقم يا لطيف يا خبير والأبرص بإذن الله وبالأسماء التي يدعو بها جبرائيل وإسرافيل وميكائيل وعزرائيل وحملة العرش والكروبيون يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل وبالاسم الذي ضرب به موسى بعصاه البحر فانفلق فكان كالطود العظيم
وبالاسم الذي كان عيسى ابن مريم يحيى به الموتى ويبرئ به الأكمه يا من علا فقهر يا أجود الأجودين يا من ملك فقدر يا أكرم الأكرمين يا من بطن فخبر يا أسمع السامعين يا من عبد فشكر يا أبصر الناظرين اللهم صل على محمد وآله وارزقني صحة في عبادتي وفراغا في زهادة وعلما في استعمال ووراعا في إجمال وحقق في رجاء رحمتك أملي وسهل إلى بلوغ رضاك سبلي وحسن في جميع أحوالي عملي صدق الله